اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم في استشهاد سيدتنا ومولاتنا أم البنين أم العباس عليه السلام في صلاة الصبح وفي حرم قمر العشيرة أبو الفضل العباس عليه السلام. أزور زيارة نيابة عن كل أخوتي ومحبتي إن شاء الله، قضاء الحوائج خصوصا شفاء المرضى إن شاء الله. الصلاة على محمد وآل بيت محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد في أذان الصبح. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا سيد المرسلين، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم أمير، السلام عليكم يا مولاي يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله وسلام ملائكته المقربين وأنبياءه المرسلين وعباده الصالحين وجميع الشهداء الصديقين الزاكيات الطيبات فيما تقتدي وتروح عليك يا ابن أمير المؤمنين. أشهد لك بالتسليم والتصديق والوفاء والنصيحة لخلف النبي المرسل المتجب والدليل العالم والوصي المبلغ والمظلوم المهتضم. فجزاك الله عن رسوله وعن أمير المؤمنين وعن فاطمة الزهراء وعن الحسن والحسين أفضل الجزاء بما صبرت واحتسبت وأن تكون معقب الدار. لعن الله من قتلك ولعن الله من ظلمك ولعن الله من جهل حقك واستخف بحرمتك ولعن الله من حال بينك وبين ماء الفرات. أشهد أنك يا مولاي قتلت مظلوما وأن الله منجز لكم ما وعدك. جئتك يا ابن أمير المؤمنين ووافدا إليكم وقلبي لكم سلم وأنا لكم تابع ونصرتي لكم معدة حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. فمعكم لا مع عدوكم. إني بكم وبإيابكم من المؤمنين ومن خالفكم وقتلكم من الكافرين. قتل الله أمة قتلتكم بالأيدي والألسن ورحمة الله وبركاته. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهاجهم دون الحسين عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تدع لي يا رب في هذا المكان المكرم والمشهد المعظم ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا رزقا إلا بسطته ولا خوفا إلا آمنته ولا شملا إلا جمعته ولا غائبا إلا حفظته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولي فيها صلاح إلا قضيت ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل مني هذه الزيارة نيابة عن أخوتي وحبيبي إن شاء الله شفاء المرضى وقضاء الحوائج حق محمد وآل محمد وحوائج قمر العشيرة بالفضل العباس عليه السلام. صلاة الصبح. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. توجه إلى مقام أم البنين عليه السلام. عظم الله لك الأجر يا مولاي يا قمر العشيرة. السلام عليك يا أم البنين. السلام عليك يا أم البنين. السلام عليك يا مولاتي يا أم البنين. عظم الله لك الأجر يا مولاي يا صاحب السماء. السلام عليك يا أم البنين. اللهم صل على محمد وعلى آل بيت محمد. شافين كل من يضحك مريض جاهد يا أم البنين تقضي حوائجنا وتقضي حوائج المؤمنين والمؤمنات. جاهد يا أم البنين. جاهد يا أم البنين. جاهد يا أم البنين بحق قمر العشيرة بالفضل العباس. شفاء لكل مريض، قضاء كل محتاج بحق محمد وآل محمد. بحقك يا أم البنين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.